يا أريحة يا أجمل أغانينا، فيها حاضرنا وماضينا. يا أريحة يا أجمل أغانينا، فيها حاضرنا وماضينا. راجعين يا هوا راجعين، يا زهرة المساكين. راجعين يا هوا على دار الهوى، على نار الهوى راجعين. طيب كنت عارفة انه في خطر هون راح المي تنزل؟ لا اصلا لو بعرف انا اصلا ما قعدتش من الاساس هنا. طب شو بتتذكري بالفيضان شو صار؟ في الفيضان صارت من كل الجهات المي تيجي علينا، وعباس بنفسه جاب الانقاذ بقوا بدهم يطلعونا، والباب هذا دفع علينا والمي كلها غرقنا وشردنا نمنا في دار ثاني. خشت المي على الدار؟ ولا هاي الدار كله على الحيط. يعني احنا كل شتوي بصير فينا امر من هيك. طيب يوم ما بطيح الواد ما ننامش في الليل من مره، لا انا ولا اولادي. يوم ما بطيح الواد ما ننامش في الليل من مره، لا انا ولا اولادي. دائما بطيح هو؟ وعندي ولد معك هيهم طلع. لك منيح؟ بتذكر في يوم الفيضان؟ شو سويت؟ قعدت تعيط؟ مين اجى انقذك؟ خاف كثير انت؟ هاي الشتوى برضه اجابوا الاديب واجوا تبعين الانقاذ. دفاع الندم. بقول دفاع الندم. واجوا الشباب من حاره من شباب المخيم اجوا ساعدونا في الليل برضه. يعني انت حاسه بخطر هون كل ما والله انا اقول لك المضبوط، لما بتشتي الدنيا انا طول الليل لما بطيح الواد ما بنامش، لا انا ولا اولادي. شو بتعني لك كلمه زلازل؟ يعني زلزال، فيضان، تهدم الدور، يعني بتسوي كوارث. انا بعرف مخيم عقب الجبل، واحنا مره صار عندنا قبل هذيك المره هال من الشتاء، وكل اغراض فيه كان لحم ودجاج هال عليه وراح. شو سويتوا؟ احنا بعوضنا. الزلازل يعني هي بتهز الارض، بتسوي فيضانات وبتعبي الارض وبهد بيوت وهدوا بيوت كثير من الفيضانات والزلازل. خوف وخطر. زلزال أو فيضان يعني هي شيء كارثة، يعني مصيبة. هي كارثة بتحل على المنطقة اللي بتضربها أو بتدمر المنطقة اللي بتضربها هذا الزلزال. هي كارثة يعني. إذا صارت لا سمح الله أنتم جاهزين؟ المخيم لا غير جاهزين. مش جاهزين. طب لو صار فيضان يعني أنتم مش مستعدين شو بصير؟ أكيد راح يكون هناك خسائر كبيرة، وسيتم جرف العديد من البيوت والمنازل والممتلكات، حيث حصل قبل ذلك عدة إعصارات وحوادث على شكل مصغر أدى إلى العديد من الخسائر لدى المزارعين والمنازل والأفراد. تشكلت بعض المجموعات الشبابية لمواجهة الكوارث الطبيعية اللي بتصير في محافظة أريحة، وخاصة المخيم عقب الجبر بيجي على غرب أريحة. بعض الكوارث اللي كانت نواجهها في مخيم عقب الجبر هي الوديان كانت تطيح بكثرة وتطيح بقوة، تسحب بعض الدور، تسحب بعض الشوارع، تسحب بعض الجسور المعلقة. وصحيح كل سنة في وادي في عقب الجبر بمر من نص مخيم عقب الجبر، بمرق من على الشارع الرئيسي، كان يخش على بعض الدور. كنا نطلع الساعة 3 الصبحيات 4 الصبحيات تتصل فينا الناس إنه في ناس بتغرق في دورها، نروح نوفر لهم مأمن، نوفر لهم بعض البطانيات الأمن الوطني، الدفاع المدني، الهلال الأحمر. كان في بعض المؤسسات تجي تساعد، فكنا نطلع كشباب مستعدين بدون وقاية بدون معدات، نروح نهجم عليهم ونساعدهم في أبسط الإمكانيات. أبلش؟ خوف وخراب. قول لهم يا جماعة الخير أنا بدي أروح. الواد نزل علينا، تسوم نزل علينا، لقيت الأولاد بيروحوا في المي، كان فيش شيء.
كلهم بالدار وخلص لحد الآن وبكفي. أضيع داري وأولادي علشان أضل أستنى. والله ما وصلنا ضربوا جميع إلا أخذت الأخضر واليابس، جاجب، حطبي، كل منت الدار عبرت علي على الدار جوا. كله راح كل اللي ربتيه مع المي. والله كله راح كل اللي ربتيه مع المي. والله كله راح. تذكري حج الواد لما نزل على هون وغمر بيتك أكثر من مرة، متذكرة أي سنة وسنة أجا كان؟ شهر 10 تاريخ شهر 10 والله ناسي مش عارف. شهر 10 بيجي مرتين ثلاثة أجي عليه في نفس التاريخ. 10 أنا بخاف من شهر 17/10 أنا بخاف من 10 بالضبط. شهر 10 هذا أنا بتخافي منه ليش؟ بخاف. يعني كان لما يصير الزلزال تهربوا برا؟ نطلع برا ولا كتاتين لحم وين نروح فيهم. طيب وكنتوا تنادوا على الاولاد ويطلعوا معاك برا؟ كلهم نطلع برا. يعني كنتوا تتمالكوا اعصابكم تصيروا تنادوا على بعض؟ أنا مني أصير أعيط. ما فيش إلا الله معين، ما فيش إلا ما أنت بتعرف. طيب والاولاد ما كانوا يعيطوا؟ ولا مالهم بخافوا. وكنت انت يعني البنات ما انت عارف كل كنت تحاولي تهديهم؟ بروحوا شيء ونصتهم ما تخافوش شيء هم انا خذوا لك فين تشوف الدار قال لي والله خرابي هيا مفحر الدار هيا ما انت شايف كل هذا بك تمدي ومحلاه كله هذا بك تمدي تربى. قديش لك ساكن هون؟ عمري كله. شوف يعني كم سنة؟ بقول لك عمري كله. طب حج شو بتعرف عن الفيضانات؟ عن الفيضانات بالنسبة للواد هذا لما بيجي بخرب كل الدنيا هذه. بخرب كل الدنيا هذه. هلا في ناس خرب بيتك يعني؟ بحطوا الواد حجار شغلات عملات لما بنزل بسكر على القناة والقناة بتنزل على البيوت. انت وين بيتك يا حاج؟ هذا بيتي هون. لما الحصمه هذيك بنزل الواد بسحبها على القناه بتنزل المي من هون من هان هيك بتنزل من كل محل. طب شو الحل يا حاج؟ الحل انه ما حدش يحط الواد حصمه زي هيك. طب انت ساكن عند الواد يعني ليش تسكن عند الواد؟ انا ساكن بارضي. هاي ارضك. طب لما يصير فيضان وينزل الواد يعني شو بتسوي؟ ولا شيء. لا حول ولا قوة الا بالله. لا حول ولا قوة الا بالله. هذا الاتجاه الذي يغمر حي الخديوي بالمياه طبعا يصب في الواد، والواد زي ما انتم شايفين متجه للاتجاه الجنوب الشرقي حيث اتجاه حي الخديوي والقصب وصبيحة. وعندما تتدفق المياه بشكل كبير لا تقتصر على منطقة حي الخديوي والصبيحة والقصب بل تتعدى ذلك إلى السوق المركزي في أريحة وشارع المقطس وشارع عمان. هذه المنطقة التي أمامنا هي منطقة ديوك التحكة وحي القصب وحي الخديوي وصبيحة وأجزاء من مدينة أريحة كما ترون أمامنا الانتركونتيننتال، حيث المياه تنزل من عند مخيم عقبة جبر وتنزل باتجاهه إلى وسط المدينة من عدة مسارات من حوالي 7 إلى 8 مسارات. ¿Por su nombre? Rosaura Román. ¿De qué país? México. México, bienvenida. Todavía nosotros estamos a preguntar para ti, para la señora. Claro. ¿O qué te siente si te mira un desastre o un terremoto acontecer en algún local? Pues se siente mucho miedo. Mucho miedo. Se siente miedo, sí. Y bueno. ¿Todavía pasaste por algún problema como este o no? No, últimamente no, pero en México sí se ha dado en 1985. 95, ¿sí? Sí. Está bien. ¿Y la familia no ha acontecido nada de mal? Gracias a Dios. Gracias a Dios, nada, no ha habido problemas. Está bien, señora. Sí. Quiero preguntar solamente una cosa. La familia,
Todavía ha acontecido algún desastre con la familia o no? Está todo tranquilo. Últimamente no, Gracias a Dios está todo estamos tranquilo. felices, todos en paz. Todos en paz, ¿sí? Está bienvenido, sí. Muchas gracias. يعني هي بحكي يعني ايش يعني الحياة في المكسيك في زلزال وفي مرض خوف كتير بس ايش هم الحمد لله يعني ربنا سطر عليه يعني ما صارش شيء مع اهله ولا مع قرايبها يعني هي عايش مبسوط والحمد لله رب العالمين. Muchas gracias. Gracias.